Bonjour à tout le monde. Aujourd'hui, on va commencer notre cours d'SVT, de la première année collégiale parcours international. On a la formation des roches sédimentaires. تشكل صخور رسوبية. بالنسبة للروش سيديمونتير أو صخور رسوبية، أول مرة غتسمعوا بهاد الكلمات هادو. ماشي مشكل، حنا هنا باش نتعلموا، غنحاولوا اننا نفهموا الدرس ايطاب باغ ايطاب، واللي ما فهمش شي ايطاب في هاد الدرس هذا يخلي لنا تساؤلات في لي كومونتير باش نحاول نجاوب على جميع التساؤلات وكلشي يحاول يفهم. ولكن قبل ما غنشوفوا لي زيتاب de la formation des roches sédimentaires غنحاولوا ناخذ واحد الفكره شامله على شنو غنشوفوا في الدرس. Les roches sédimentaires sont formées par les étapes suivantes. On a l'érosion, le transport, la sédimentation et la diagenèse. بالنسبة للتشكل ديال الصخور الرسوبية فهو كيكون على 4 ديال المراحل. عندي أول مرحلة اللي هي l'érosion، ثاني مرحلة اللي هي le transport، ثالث مرحلة اللي هي la sédimentation، وآخر مرحلة عندي la diagenèse. بالنسبه لاول مرحله اللي هي ليغوزيون فكتكون عندي واحد الصخره يعني متماسكه، يعني صخره كبيره بحال لي فاليز اللي هما جرف. لا فاليز اللي هي الجرف فكتكون على مستوى الشواطئ، يعني كتلقى واحد المنطقه اللي فيها صخور كبار، فهذه كتسمى اون فاليز جرف. هادوك لي فاليز شنو تطرى ليهم ليغوزيون، وهاد ليغوزيون باش كطرى راه كيكونوا عندي دي فاكتور، عندي واحد العوامل غنشوفوا العوامل في الدرس ان شاء الله. بالنسبه لليغوزيون سي لا ديكومبوزيسيون دي روش مير، يعني الصخره الام كتفكك. هذاك لو في انها طرات ليها لا ديكومبوزيسيون هي اللي كتسمى بليطاب ديروزيون. ملي كتسالي ليطاب ديروزيون كيكون عندي التشكل ديال واحد النواتج اللي كيتسموا لي زيليمون سيديمونتير، بالعربيه كيتسموا عناصر حوتاتيه، les éléments sédimentaires. هاد les éléments sédimentaires كيكونوا عندهم des volumes différents، كيكونوا عندهم احجام مختلفه، يعني كتلقى واحد الصخور اللي هي كبيره من وراها اللي صغر منها والقد غادي وكيصغر. من ورا ما كيتنتجوا هاد les éléments sédimentaires، من ورا ما كتكون لا برودكسيون des éléments sédimentaires كتكون عندي لو ترونسبور. بالنسبه لو ترونسبور هو النقل، يعني هذيك العناصر اللي تنتجات خاصها تنقل، ما غتبقاش في بلاصتها. بالنسبه لو ترونسبور حتى هو عنده دي فاكتور. اي ايتاب غنشوفوها في هذا الدرس فغنشوفوا الانواع ديالها وغنشوفوا لي زيتاب ديالها. بالنسبه لهاد لو ترونسبور هذا سي لا ترونسبورطاسيون دي زيليمون سيديمونتير، يعني نقل العناصر الحوتاتيه. ثالث مرحله عندي اللي هي لا سيديمونطاسيون. لا سيديمونطاسيون بالعربيه هي الترسب. بالنسبه للترسب سي لا ديسبوزيسيون دي زيليمون سيديمونتير، هو ديك العناصر اللي تنقلات راه ما غتبقاش منقوله حياتها كامله ولا لواحد المده اللي هي طويله بزاف، راه خاصها توقف، يعني ملي غادا توقف راه غتوضع، فهذاك التوضع ديالها هو اللي كيتسمى بلا سيديمونطاسيون او لا ديسبوزيسيون. اخر مرحله عندي اللي هي لا دياجونيز. لا دياجونيز بالعربيه هو التصخر، فالتصخر هو اخر مرحله غتشكل فيها واحد الصخره معينه اللي هي لا فورماسيون فينال دي روش سيديمونتير، هو التشكل النهائي ديال واحد الصخره رسوبيه. وعاوتاني كتعاود نفس الدوره من وراء لا دياجونيز اون روش مير ايروزيون ترونسبور سيديمونطاسيون دياجونيز، وغادي عندي لو ميم سيكل. فدابا غنشوفوا بالنسبه للتعريف ديال ليغوزيون. نبداو باول مرحله. هاد لا فيديو هادي غيكون فيها غير ليغوزيون بوحدها، ولا فيديو الجايه ان شاء الله غيكون فيها لو ترونسبور اي لي كاركتيرستيك دو ترونسبور. بالنسبه لليغوزيون، ليغوزيون سي لا ديكومبوزيسيون دون روش مير compacte à des éléments sédimentaires qui ont des volumes différents, des blocs, des cailloux, le sable et l'argile. بالنسبه لليغوزيون اللي هي الحت فهو تفكك صخره متماسكه لواحد العناصر حوتاتيه اللي عندها احجام مختلفه. عندي دي بلوك اللي هما الجراميد، يعني داك الصخر الكبير، دي كايو اللي هما الحصى، لو سابل الرمال، اي لارجيل هو الطين. يعني ملي كتكون عندي واحد الصخره متماسكه، يعني كتكون عندك واحد الصخره في هذا الشكل هذا، يعني ملي كتكون عندي واحد لاغوش كومباكت في هذا الشكل هذا، هذه هي لاغوش مير، هذه هي لاغوش مير. فبالنسبه لاغوش مير ملي كطرى ليها ليغوزيون سو ليفي دو بليزيور فاكتور
كتولي على شكل دي زيليمون سيديمونتير، كنرمز ليها انا ب او اس، اليمون سيديمونتير. هاد لي زيليمون سيديمونتير على حساب لا ديفينيسيون شنو قلنا ان l'érosion c'est la décomposition d'une roche mère compacte، يعني كتكون متماسكه في هذا الشكل هذا à des éléments sédimentaires qui ont des volumes différents، يعني كتفكك باش كتولي على شكل عناصر حوتاتيه اللي عندها احجام مختلفه او اللي عندها قد مختلف. فكيكونوا عندي دي بلوك، يعني هي دوك الصخور الكبار سي لي روش غروند، من وراها عندي لي كايو يعني لو فوليوم ديالها صغر من لي بلوك، يعني هو الحصى. عندي من وراها لو صاب اللي هما الرمال، وعندي من وراها لاغجي اللي هو الطين، هو اصغر عنصر. بالنسبه لي فاكتور ديروزيون لي تيب ديروزيون غنحاولوا اننا نديروا ليهم ليكسبليكاسيون في لو ميم شيم. بالنسبه لي فاكتور ديروزيون، العوامل ديال هذا الحد هذا، العوامل ديال هذه المرحله اولا العوامل ديال التفكك ديال واحد الصخره، شنو اللي كيخلي واحد الصخره انها تفكك؟ فبالنسبه للعوامل هما اللي كيعطيوك الاختلاف ديال الانواع ديال l'érosion. On a deux types d'érosion. On a l'érosion mécanique et l'érosion chimique. Les facteurs d'érosion mécanique sont différents à l'érosion chimique. Une fois تنسمع انا érosion mécanique او كنسمع هذيك الكلمه ديال ميكانيك، فاش كنفكر فكنقول ان لي فاكتور اللي غيكونوا مسؤولين على هاد ليروزيون ميكانيك خاصهم يكونوا يتميزوا بلا فورس، حيت اي حاجه كتكون داخله فيها لا ميكانيك كتكون فيها الحركه اولا فيها القوه. وكيف ما كنقولها في جميع الدروس، يعني ملي كنقول ميكانيك فكيكون عندي اون فورس. دونك لي فاكتور ريسبونسابل à l'érosion mécanique sont caractérisés par une force. Et l'érosion chimique، اون فوا كتسمع لو تيرم شيميك فهنا خاصني نفكر في دي رياكسيون، فغيكونوا عندي تفاعلات غيتفاعلوا جوج الحوايج باش يعطيوني حاجه ثالثه. Donc les facteurs responsables à l'érosion chimique sont caractérisés par des réactions. Donc on a les eaux courantes, on a les vagues de la mer, on a le vent, les glaciers qui s'appellent aussi dégel. Ces quatre facteurs ce sont les facteurs d'érosion mécanique. علاش هاد العوامل بالضبط؟ حيت هادو هما العوامل اللي كيتميزوا بلا فورس. Donc ce sont des facteurs d'érosion mécanique. عندي بالنسبه لي vagues de mer، بالنسبه للامواج البحر، امواج البحر انها كتميز بواحد لا فيتيس، وان لي كورون دو حتى هما كيتميزوا بلا فيتيس. فبالنسبه لي كورون دو لي vagues de la mer عندهم واحد لا فورس، فهاديك لا فورس شنو تدير؟ هي اللي كتبقى كتضرب في هذيك لا فاليز، وهذاك لو في انها بقات كتضرب في لا فاليز هي اللي كتخلي لا ديكومبوزيسيون دون روش مير. فهذيك الصخور اللي كاينين في ديك لا فاليز يعني كيتفكوا، كطرا ليهم لا ديكومبوزيسيون. عندي لو فون، حتى لو فون عنده اون فيتيس دونك عنده اون فورس. فبالنسبه لو فون حتى هو ان فاكتور ريسبونسابل على ليروزيون ميكانيك. بالنسبه للجيل لي ديجيل، جيل هو التجمد وديجيل هو الذوبان. بالنسبه لهاد لو فاكتور هذا فكيكون سو ليفي دو لا فارياسيون دو لا تمبيراتور، يعني ملي كتغير درجه الحراره، يعني كيكون عندي واحد لا ديمينيسيون دو لا تمبيراتور كيكون عندي جيل، وملي كتكون عندي لوغمونطاسيون دو لا تمبيراتور كيكون عندي ديجيل. كتطلع درجه الحراره كيكون عندي الذوبان، كتنقص درجه الحراره فكيكون عندي التجمد. هاد لا فونكسيون هادي ريبيتيتيف هي اللي كتعطيني لا ديكومبوزيسيون د لا روش. علاش؟ فكيكون عندي باغ اكزومبل واحد يعني كيكونوا في لي مونطان، فين كيكونوا لي غلاسي غالبا ما كيكونوا في لي مونطان. فهنا شنو عندي واحد لاشين دي مونطان، وغالبا ما كيكونوا عندي لي غلاسي او نيفو دي شين دي مونطان. فلا كانت عندي واحد لا فارياسيون د لا تمبيراتور، قلنا الا كانت عندي واحد لا ديمينيسيون كتعطيني جيل، والا كانت عندي لوغمونطاسيون كتعطيني ديجيل. فهنا شنو عندي دي شين دي مونطان. في هاد لاشين دي مونطان شنو عندي هنا؟ فين عندي هادوك لي غلاسي، الا طرات لا فارياسيون د لا تمبيراتور شنو غيطرا لهاد لي غلاسي؟ غطرا ليهم لا ديكومبوزيسيون اولا لا ديفوزيون. لا ديفوزيون ديالهم هي اللي غتعطيني ديجيل، يعني هذيك الثلوج انها غدوب. فالذوبان ديال هذيك الثلوج هو اللي كيعطيني لا ديكومبوزيسيون دو لا روش. هادوك لي روش اللي كاينين في هادوك لي مونطان حتى هما غطرا ليهم ليروزيون اولا لا ديكومبوزيسيون.
وغيعطيوني دي زاليمون سيديمونتير، يعني حتى لي غلاسيا اولا جال دي جيل سي ان فاكتور ديروزيون ميكانيك. علاش؟ حيت ولات عندي واحد لا فورس. هنا شنو غنشوفو بالنسبه لي فاكتور ديروزيون شيميك. لي فاكتور ديروزيون شيميك on a deux facteurs، عندي لي بلوي اسيدي وعندي لا سالينيتي دي مير. عندي الحمضيه اولا الامطار الحمضيه وعندي الملوحه ديال مياه البحر. فالحمضيه والملوحه بجوجهم كيعطيوني دي رياكسيون، بجوجهم كيعطيوني تفاعلات. دونك بالنسبه لي بلوي اسيدي، لا بلوي اسيدي كيفاش كتشكل الامطار الحمضيه اللي كيكون فيها لو اسيدي، فيها الماء الحمضي. فكيكون عندي لو H2O الماء بلس CO2 اللي هو لو ديوكسيد دو كربون، وكيكون عندي لو H2CO3 اللي هو لو اسيدي، وكاين اللي كيسميه لاسيد كربونيك بحال. بالنسبه لهاد لو H2CO3 شنو هي لا فونكسيون ديالو؟ لا فونكسيون دو اسيدي سي لا ديكومبوزيسيون دو كالكير. كيكون عندي الصخور فيهم لو كالكير بالعربيه هو الكلس. شنو الدور ديال هاد الكلس؟ هو اللي مسؤول على التجميع ديال ديك الصخره. فواحد العنصر اللي كيجمع ديك العناصر ديال الصخره الا داب شنو غيطرى لا ديكومبوزيسيون ديال هذيك لاغوش. الا داب واحد العنصر اللي شاد ليا واحد الصخره، راه حتى ديك العناصر غتفرتت، يعني الصخره كامله غيطرى ليها تفكك. دونك لا بلوي اسيدي سي ان فاكتور ديروزيون شيميك. علاش؟ كيف ما لاحظتي هنا راه عندك رياكسيون، عندك تفاعلوا جوج ديال العناصر باش يعطيوني عنصر ثالث. فهنا كنهضر على ليروزيون شيميك. وهكذا غنكونوا كملنا لا فيديو ديال اليوم. الفيديو الجاي ان شاء الله غنديرو لو ترونسبور، غنشوفوا عاوتاني المراحل ديال لو ترونسبور والمميزات ديال لو ترونسبور كاملين بشكل مبسط. كنتمنى ان كلشي يكون فهم، واللي ما فهمش شي ايطاب في الدرس ديال اليوم يخلي لي تساؤل في لي كومونتير باش نحاول نجاوب على جميع التساؤلات ان شاء الله.